السلام عليكم ورحمه الله. شخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحه جيده. اليوم ان شاء الله ندير واحد الدرس ديال لا مانش بابيون. سي اون مانش كي سو في ا بارتير دو لا مانش شيميزي. من لا مانش شيميزي كنقدروا نخرجوا لا مانش بابيون، لا مانش بوفونت اي لا مانش بالون. الوغ بالنسبه لا مانش بابيون سي اون مانش كي سو في كتكون الفوق ديال لا مانش، لا تيت دو مانش كتكون قاده بحال لا مانش شيميزي، انما كتجي من تحت ديال لا مانش لو با دو مانش وكيكون تري لارج، كيكون واسع بزاف. هاد لا مانش بابيون تقدروا ديروها مثلا في الشلالب، وتقدروا ديروها سورتو في لي كونطورا. في لي كونطورا كتجي زوينه بزاف، كتجي سي اون مانش كتجي في لو با ديالها تري لارج. الوغ على بركه الله اون فا كومونسا لو لوسون. وبعدا قبل ما نبدا لا لوسون كنشكر جميع لي زابوني، وما تنساونيش بلي لايك بلي جيم، ونبداو الدرس على بركه الله. الوغ لا مانش بابيون بحال قلنا سو في ا بارتير دو لا مانش شيميزي. من لا مانش شيميزي كنخرجوها. شنو كنديرو؟ بحال اللي كتشوفوا هنا عندي اون مانش شيميزي، راه درتها لكم الدرس السابق. الوغ كاسكو جو في؟ اول حاجه هنا اللي كيبان لكم سو لو ميلو دو لا مانش، هانتوما كتشوفوه وسط ديال لا مانش ديالنا، هذه لا توت دو مانش هو هذا هنا. واش كندير؟ كناخذ هنا قلنا لا لين دو كود، درت لكم النوبه اللي فاتت، سا سي لا لين دو كود. هنا الظهر، هذا الظهر ديال لا مانش من هنا لهنا، ومن هنا لهنا القدام ديال لا مانش لو دو اي لو دوفون. اش كيمشي هاد البلاصه كنخليها مقاده ما كنقيسهاش، كيمشي ما بين هنا وهنا، ما بين لا لين دو كود و لو ميلو دو مانش، وكندير واحد لو تري في الوسط، هاد لو تري روز اللي كتشوفوا. وكذلك كنمشي في لو دوفون ديالي هاد البلاصه هنا وسط ديال لا مانش لو ميلو دو لا مانش، وكندير ان تري في الوسط ما بين هنا وهنا، ان تري في الوسط. هذا اللي كتشوفوا هذا ان روز. ومن بعد كاسكو جو في؟ جو في نيميروتي. هادي طرف نقولوا مورسو 1، هذا مورسو 2، مورسو 3، مورسو 4، 5 اي 6. عندي 6 ديال لي مورسو، وكنقطعهم كاملين. جو كوب كيوليو هكذا كلهم، هانتوما كتشوفوا مقطعين كاملين. داكوغ، كنقطعهم كاملين راه مقطعين، هذا مقطع وهذا كذلك مقطع. الوغ ابري كاسكو جو في؟ اش كندير؟ هاد لا توت دو مانش كنخليها مقاده ما كنقيسهاش، كنخليها هنا بوفي ايبانغلي ولا ديروا ان سكوتش. هنا بوفي ايبانغلي. كنمشي لتحت ديال لا مانش ديالي بحال اللي كتشوفوا هي هادي، في لو ميليو دو لا مانش كندير واحد لا لين هنا او ميليو. هانتوما هي اللي كتشوفوا هنا، فوالا هادي اللي كتشوفوا سكري اون نوار. هنا كندير واحد لو تري في لو ميليو دو لا مانش، هنا كندير واحد لا بيربونديكولير اللي كتشوفوا هنا. بعد شنو كندير؟ كنمشي في لو ميليو دو لا مانش ما بين هاد لو مورسو 3 و لو مورسو 4، الفوق كنخليه ملاصق هنا ملاصق، وكنجي لتحت وكندير 1 سنتيمتر بين لو ميليو هو هذا 1 سنتيمتر، هنا 1 سنتيمتر ما بين 3 و 4. من بعد كنمشي ما بين 2 و 3 كندير 2 سنتيمتر، كنمشي هكذا كندير 2 سنتيمتر ما بين 2 و 3. ما بين 4 و 5 كندير كذلك بدون نطري هكذا، كنخلي هنا 2 سنتيمتر. ما بين 2 و 3 2 سنتيمتر، وما بين 4 و 5 هنا لتحت توجور لتحت 2 سنتيمتر. دونك عندي هنا 1، هنا عندي 2. من بعد كنمشي ما بين لو مورسو 1 و 2، نتوما كتشوفوا هنا مقاد، ما كنحركوش هاد البلاصه كنخليها مقاده. كنمشي لتحت كندير 1 اي دمي هكذا، ما بين 1 و 2 1 اي دمي، وما بين عاوتاني 5 اي 6 هنا كنمشي كندير 1 اي دمي هكذا بهاد الطريقه. هانتوما كتشوفوا انا جو في فوالا باش يبان لكم مزيان. دونك هيا لو مورسو 1 اي 2 كنبداو بعدا من الوسط، ما بين 3 و 4 كنخلي 1 سنتيمتر ما بين هنا وهنا، ما بين 2 و 3 2 سنتيمتر 2 سنتيمتر، وما بين 1 و 2 لتحت 1 اي دمي هنا 1 دمي. هاد لي فالور تقدروا ديروا اكثر منهم، دابا انا غير هذا مثال، بوفي فير ميم بلوس. داكوغ، اللي كانت اون مانش
longue. Ça c'est une manche courte. Vous pouvez dire une manche très très longue. باش كندير كنمشي لو ميليو دو لا مانش وكنهبط 1 سنتيمتر. لو ميليو هو هذا كنهبط 1 سنتيمتر وكنقاد هذه هكذا بالبيروكي كنقادها. هاد لا لين فيرت اللي كتشوفوا كنقادها. دونك سا سي لا مانش بابيون. جيسبر تكون باينه لكم مزيان. الوغ جيسبر يكون الدرس مفهوم وان شاء الله نعطيكم موعد الدرس المقبل باش نديرو لا مانش بوفونت. الى اللقاء والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.